تعالي أما أقول لِك إزاي تعملي عجوة في البيت وتطلع معاكِ زي اللي أنتِ بتشتريها من برّه بالضبط، وإزاي تقعد معاكِ من السنة للسنة من غير ما يحصل لها أي حاجة خالص، والطريقة دي هي الطريقة الصحيحة والمضبوطة والمضمونة لعمل العجوة في البيت، وما أقولكوش بقى على طعمها خيال، لازم تجربوها. وعلشان نحضّرها هنجيب البلح الأسود بتاعنا هنغسله كويس، وهنشيل النوى اللي فيه ونشيل القشرة اللي فوق بالشكل ده كده، وهو البلح ده هو اللي بيتعمل منه العجوة، ما فيش أي نوع بلح تاني بيتعمل منه العجوة. وبعد ما نشيل النوى اللي فيه ونشيل القشرة اللي فيه هنجيب صاج وهندهنه بالسمنة البلدي وهنرص البلح بالطريقة دي جنب بعضه زي ما حضراتكم شايفين كده، وبعد كده هناخده وهندخله الفرن. هنولع الفرن بتاعنا على شمعة، احنا عايزين الفرن من جوه يبقى عامل زي حارة الشمسة كده، يبقى على درجة حرارة هادية خالص وبيقعد حوالي ساعة في الفرن. وبعد كده هتاخديه وهتضربيه في الكبة، بس لو كانت الكبة بتاعتك شديدة، ولو ما كانتش شديدة انت هتعمليه بايديكي وهتحطي عليه سمسم، وهتجيبي اي كيس من اكياس التلاجة هتحطيه كده في الكيس وهتعمليه على شكل قالب. دي كانت وصفتنا النهارده، يا رب تكون عجبتكم، ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة وتدوسوا لايك، وبألف هنا ليكم.